السلام عليكم. Donc هنا غادي نشوفو في هذا الفيديو التشكيلة ديال هولندا، الماتش اللي غيتلعب في المكسيك، وغيكون ماتش صعيب لان هولندا صعيبة وعندها هجوم صعيب. Donc هنا نديرو واحد التحليل ديال هولندا. Donc هنا عندنا بالنسبة لحراس المرمى كاين فليكن، كاين اويف وفيربروغن، برايتون، كلهم مزيانين في المستوى ديال بونو. Player Strength Index 7، 6.98، مزيانين هادو كاملين في المستوى ديال بونو، ديال عندهم goal مزيانين. بالنسبة لل défense عندهم فان ديخت، هو ال capitaine من ليفربول، ال PSI ديالو 5.31. Donc هنايا جول في 90 دقيقة، شحال كيماركي، هادي l'assist، P هي key pass، و tackle هي التدخلات ديالو 1 to 1، و duels bien sûr هي النزالات، من تجي من الفوق ولا من تحت، التنافسية ديال اللعاب. بالنسبة لينا حنايا هذا فان ديخت عنده تنافسية واعرة بالنسبة les défenseurs كاملين، 68.7%. كيدوز الباسات 0.3، مزيانه ولكن ماشي بزاف. جيرترودا من ليبزيك، هذا 94، تا هو مزيان. Tackles عنده مزيان، ولا الباسات، كيدوز باسات، والتنافسية هي مزيانة 55%. هاتو تدخلات 1 1 عنده مزيانة جوج، key pass تا هو مزيان، كيباسي وكيدوز les assists. هذا هاتو هذا مزيان من اجاكس، عنده تنافسية، عنده كل شيء، عنده تدخلات مزيانين وعنده كيدوز الباسات وكيدوز les assists من défense. عندك هاد دامفريز، هذا الانتر ميلان، هذا عنده 29 عام، كيماركي défenseur وكيماركي 0.3، هو اللي كيماركي فيهم كاملين défense. يعني هاد دامفريز هذا كيطلع كيباسي، هو كيماركي، كيباسي ولا كيماركي، كيطلع يماركي. هاتو كيدوز les assists، ما كيماركيش. فاش غادي يطلعوا اللعابه غيطلعوا من عند هذا غادي يدوز les assists. هذا هاتو، هذا خصنا نحضو منه. فان ديك ولا هذا من برايتون 4.73، key pass ça va، عنده شوية ديال التنافسيه، عنده التنافسية 60% من مور فان ديخت. يعني هادو في ال corner هادو معاهم فان ديخ وفان ديخت بحال بحال. والاخر فان ديفن من توتنهام، ما كيماركيش، كيبقى اللور، كي tackles شويه، يعني عادي. هاد فان ديفن كيدير خدمتو صافي، كيدوز شوية ديال les assists، كيدوز les assists، كيدوز 0.17. من مور هاتو كاين فان ديفن كيدوز les assists وال key pass. يعني هادو بجوج كيطلعوا منهم الكرات. فان ديفن 24 عام وهاتو من اجاكس 19 عام، هذا باقي صغير هذا، ولكن دفاع كيعطي les assists مزيان، كي عادي. مانشستر سيتي عادي. Donc الخوف عندنا حنايا من هاتو ومن عند فان ديفن يدوزو الباسات، ومن عند فان ديخت في سميتو les corners وداكشي باش ياخذ الكره، عنده تنافسية مجهده 160%. هادو هما les statistiques ديال ال défenseurs. في ال milieu terrain عندنا تيل من PSV، كيماركي 0.4، كيماركي بيت في كل جوج الماتشات، يعني في la moyenne كيماركي بزاف. هذا 0.4 هو اللي كيماركي فيهم كاملين في ال milieu terrain، كي attaquant هاد التيل هذا 28. Les assists كيدوز les assists مزيانين، تنافسي عادي، tackle تا هو عادي، تدخلات، ولكن كيدوز les assists وكيماركي هاد تيل من PSV. كاين ويفر برايتون، من برايتون، 5.93 في ال PSI، عنده tackles او با با 4.99، هذا قتال هذا في سميتو التدخلات milieu terrain. هذا خصنا نعطيوه بوعدي، بوعدي شد ليا ويفر، لان عنده هاد ال tackle هذا كي تدخلات 1 1 واعر عنده، وحتى التنافسية حتى هي واعرة، وكيدوز les assists 0.2. يعني هنا في ال milieu terrain خطار هذا. من هاتو défense الويفر مشينا فيها 0.2 ديال les passes، وعنده تنافسية مجهده. يعني ال milieu terrain خصنا نسدوه، اللعب غادي يكون في ال milieu terrain، لان une fois غادي توصل عند les attaquants عندهم كلشي كيماركي على ما حسب les statistiques اللي كنشوف، تفرجت فيهم في الحقيقة بزاف. ولكن كلهم كيماركيو تقريبا. عندك 04 هذا تيل كيماركي، هذوك les défenseurs الفوق كي دومفريز ولا حتى هو كيماركي من défense كيطلع وكيماركي. كاين هذا خصنا نحضرو معاه ويفر الى لعب. شنو اخر؟ ديون تا هو مزيان في بارسا كيلعب هكاك، يعني غادي يكون مجهد. هذا التنافسية عنده مزيانة، 57.3%، عنده ال key pass مزيانين وعنده les assists تا هما. ما كيماركيش بزاف، ça va كيماركي ولكن قليل، ماشي بزاف. كيدوز شويه، كيدوز les assists يعني هذا بحال قلتي مكونترولي ال milieu terrain وكيدوز الباسات، عنده التنافسية ديالو كياخذ الكره. يعني هنايا خصنا ال milieu terrain والبارسا، يعني فهمتي، لعب مع سميتو فرقه واعره. كاين تمبر من مارسي، عنده tackle، تدخلات مزيانين تا هو، كي passe كيباسي وكي يدوز les assists. تامبر تا هو تامبر. كوبي مانرز هذا من جوفونتوس، هذا كيدوز الباسات، كي passe عنده 1.7 وكيدوز شوية les assists قل من الاخرين. ها ريجندرز من اسي ميلان كيماركي اكثر من الاخرين par rapport. كاين تيل هو الاول 0.44، تابعو هذا ريجندرز 0.28. Tackles عنده قليله 0.7 par rapport الاخرين. عندك هذا ويفرز هو المجهد كاع، الاخرين عاديين زعما ماشي شي حاجه. غرافندخ ولا غرافندش 23 ans، عنده تنافسية 56% وعنده tackles شوية عاد زعما بصح la moyenne صافي عادي، ما كاين ماشي ما عندوش الخطر بزاف. هذا 0.11 في les assists. هذا رون، هذا من اتلانتا، كبير هذا 34 عام، في ال milieu terrain ما غاديش يكون خطر بزاف. خطر هو عندنا في ويفر التنافسيه، وعندنا في تيل في المارك كيمارك كيدوز les assists. هادو هما اللي بانوا ليا في ارقام زعما باينين. ندوزو les attaquants forwards. عندك شكون اللي كاين؟ كاين وي غورتس ولا وي غورتس، هذا من اجاكس. هذا هداف الفريق على 0.8. يعني كاين هذا وكاين مالين من استون فيلا كاين 26، هذا تا هو هداف، وديباي تا هو. donc هادو ما قلت لك راه كي une fois كيوصلوا كلشي كي ما عندهمش ديك، ما كيرحموش ديك اللاعب، خصو ما يوصلوش عندنا سميتو المربع. Une fois غيدوزو ال milieu terrain خطر، صافي شعلات البوله الحمراء. يعني عندهم جول انت 0.8 هذا ويغورست، عندك لان 0.5 كيماركي، كلوفرت حتى هو من ليفربول، عاد غاكبو 0.4 حتى هي مزيانه، مالين 0.8، ديباي 0.7، بروبي شوية ناقص اجاكس، وسامرفيل حتى هو ناقص شويه، ولكن كيماركيو، كلهم كيماركيو. ال key pass كل كيعطي عندك هذا لان، هذا كيدوز les assists. تابعو كلوفرت 0.22. Donc هادو les attaquants عندنا عندهم واعرين. يعني اللعب حنا شنو الخطة ديالنا؟ خصنا نلعبوا اللور اربعه، ها اربعة اللور، خمسة في ال milieu terrain، وواحد نطلقو الصباري ما يخرجش hors-jeu، ولكن هو اللي نلوحو له كره في ال contre-attaque يمشي صافي. الشيء الاخر كلشي خصو يتستف جوج ديال سميتو جوج حيوط، وهادو اللي باينين في سميتو ال milieu terrain خصنا نحتاطو منهم. عندك هاد ويفر، هذا عنده 4.99، هارب عليهم كاملين بالنسبة للتدخلات 1 to 1، وكيدوز les assists مزيان هاد ويفر هذا، وهذا تا هو تيل كيدوز les assists يعني من ال milieu terrain، ويان هاد ديون هذا من بارسا يدوز الباسات، يعني بارسا غادي يكون جاد. هذا بحال قلتي كيكالمي اللعب وكيصيفط direct ويغورست هذا ولا لان كيماركي، يعني ما خصوش يدوزو من هنا، ما دوش الكره. غادي نشوفو دابا سميتو نشوفو les tactiques. Donc هنا في الفيديو ما غاديش نهضر بالنسبة ما غاديش نهضر على المنتخب المغربي، نقاط الضعف ديالنا ولا هادي. غادي نهضر على اللعابه ديال هولندا و. نقطة الضعف ديالهم و les points forts ديالهم. بالنسبة لل tactique، الاستراتيجي ديالهم، كيلعبوا ديما ب 4-3-3 ولا 4-2-3-1 hybride. Style، كيلعبوا على سميتو كيبريسيو و transition rapide، كيبريسيو و transition rapide هو ال style ديالهم ديال اللعب. وال build up، patient build up from the back to ball playing defenders and deep lying midfielders. كيلعبوا بشويه، كيمشيو كيطلعوا من الفوق، من التحت، طلعوا من اللورا، من ال back، وكيدوزوها لل midfield، كنظن هذاك ديون، وكيدوزوها سميتو هاد ديون هذا عنده 100% ديال l'accuracy، ديال précision، دقه في ال shoot، يعني فاش كيدوزها راه كيدوزها les attaquants مستفين تما، les attaquants اللي عطاها ليه كيماركيها. يعني بالنسبة لويغورست هذاك هداف، لان تعطيها ليه تا هو يماركيها، كلشي كيماركي. يعني une fois غادي دوز من ال milieu terrain مشينا، عندنا الخطر، عندنا مزراوي، عندنا حكيمي وهذا، ولكن ال milieu terrain خصو يكون solide. خص هذيك اللعبة ديال غير une fois يشد la balle خص جوج ثلاثة يتجمع عليه، ما تخليش يفنفن. المهم، key tactical strength، هادو تاكتيك، عندك ball playing defense، عندك هاد فان ديخت هذا التنافسية عنده واعره، les corners وداك الشيء، باش ياخذ كره كياخذها، يعني هذا هو ال capitaine ديالهم. جيرترودا provide excellent distribution from the back، allowing Netherlands to bypass midfield. هذا كي جيرترودا هذا كيدوز direct باسات سميتو الهجوم، على كيدوز ال midfield، ال milieu terrain ما كاينش. اذا كاع ما شفناش في التحليل ديال اللعابه كنظن. ال milieu terrain كاين ديون، هذا بحال اللي قلت 100% ديال passe، ديال ال précision ديال ال passe، ها وكيدوز les key passes. ويفر قلنا هذا واعر في التدخلات، ويفر هذا milieu terrain، وهذا سميتو donc كاين واحد défense، stabilité ديال défense. donc هادو واعرين، هاد ويفر هذا احتياط منه، وهذا في سميتو الصحة، شي واحد اللي صحيح اللي يشدو ياخد les كورة. وخصنا ديون هذا ما خصوش يدوز الكورة تا هو عنده. عندك wing back overlaps، Dumfries and Hato provide width in attacking threat from defensive position. هادو في ال défense، دمفريز اللي شفنا، دمفريز ولا هاتو عندهم. دمفريز كيماركي، كيطلع من أجنحة بحال سميتو بحال حكيمي، ولكن هذا كيماركي، هذا 0.3 وكيدوز les passes. هاتو كيدوز les assists، يعني هادو الأجنحة حتى هما خطر. و clinical finishing، هادو المنفذين العمليات، هادو كيزقلوش. ويغورست عنده 64% ديال الدقة، كي كيماركيها. ما عندناش ديال عندهم ديك محاولة، 10 المحاولات عاد ماركيو واحد، محاولة كيماركيو ولا كاع جوج محاولات كيماركيو. يعني عندنا المشكل خصو يكون في ال milieu terrain، خصنا نحبسو ليهم اللعب، وال défense خصنا نكونو نيت، نكونو مجهدين في ال défense باش ما نخليهمش يماركيو. من الاحسن ما يماركيوش علينا، احسن ما نلعبو محلولين، نبغيو نطلعو ونديرو pressing ونصدقو هما في سميتو في هذا في contre-attaque يجيبونا. une fois يوصلوا للمربع هذا ما كيزقلوش، عندهم l'attaque واعره، كلهم كيلعبوا، ماشي زعما واحد بحال ميسي غنشدو ميسي ولا سميتو هذاك سميتو رافينا ولا نشدو رافينا، كلهم، يعني ما عندك مين تشد. Anyway، primary attack builder، عندك players who initiate the attacks اللي كيبداو. كاين سميتو هادو بلا ما نقولهم هادو. لان milieu terrain كاين جوستيل كيدوز les assists مزيان، هاد جوستيل ولان هذا كيماركي، هذا كيدوز les assists وكيماركي، 0.5 بالنسبة للجول كيماركي و 0.47 les assists. يعني هذا الا ما ماركاش يدوز لواحد يماركي. هاد لان هذا فرانكي دي يون هذا ديال البارسا، هذا في ال milieu terrain كيكالمي اللعب وكيدوز، ما كيزقلش، اش كيدوزها كيدوز. تمبر ال assists شوية ناقص، كيدريبلي، خليه يدريبلي. المهم عندنا حنايا ما يدوش من. لي كره. كوب مينرز، كوب مينرز، شوية ديال les assists، شوية ديال هذا، شوية ديال key pass. يعني ما دايرين هنايا creative midfield، excellent vision for through balls and dead ball، okay، situations. انا كيهمني انا الارقام يكونوا عندك. هاد غوستيل كيماركي وكيدوز les assists، لان كيماركي وكيدوز les assists، ليون عنده ال précision واعرة 100%، فهمتي؟ donc بالنسبة هادي، بالنسبة les attaquants، ال midfield، attacking patterns، عندنا pattern 1، build from the back، يعني ديون في ال milieu terrain receives from defenders، يعني غادي ياخذ الكره من عند فان ديخت مثلا، une fois غادي يشدها، يكالمي اللعب، غيدوزها لتيل ولا لان، هادو غادي فينيشيو، غادي يماركيو علينا، الله يحفظ. donc هنايا خصو ديون، خصنا نحبسو ليه ال milieu terrain، وداك الاخر اللي ويفرد ولا ويفر حتى هو عنده تنافسية وسميتو tackle واعرين. ال pattern 2، wide overload، كاين دامفريز وهاتو. هاد هاتو هذا قلنا كيدوز les assists مزيانين. دامفريز كيطلع الجناح كيماركي، كيدوز les assists بزاف. Cross او cut back، ويعطوها يا اما ويغورست يا اما لان سميتو les attaquants ماركي. عندهم هذاك الشيء دغيا، يعني طف طف طف، هما وصلوا لك سميتو مربع. une fois كيوصلوا المربع راه في خطر، كلشي كيماركي. ما عندهمش شي واحد كيدوزو ليه هو اللي كيماركي بحالنا دابا السيباري، عندهم كلشي كيماركي. الدامفريز جاي من اللور من هادو كيماركي. pattern 3، and counter press، win ball in midfield، ها هي اللي قلنا، غادي ياخدو، غادي يحتكروا la balle في ال milieu terrain ويدوزو لينا، يدوزوها للان ولا تيل و يصيفطوا علينا shot direct ولا assist ويماركي. pattern 4، set pieces، كوب مينرز delivery، فان ديخت، دامفريز aerial threat. هادو التنافسية ديالهم، فان ديخت اكثرية بالنسبة les corners وداكشي ديال اللي جاي في السما، يقدروا يشدوها ويماركيو. هادو نحتاطو منهم. نشوفو عيسى جوب دايرين مع هادو. Tactical summary، Netherlands relies on technical fielders، يعني كيتاكلوا على الناس ديال milieu terrain، ديون، تيل وتيمبر، باش يشدوا la balle في ال milieu terrain ويخلقوا la chance وعاد يدوزو. هادو ديال الاجنحه، كاين دامفريز وهاتو حتى هما كيماركيو، surtout دامفريز كيماركيو من الجناب. ال créativité كاينه فلانغ exact 2.8 key pass، وال clinical finishing، هذا المنفذ، هذا اللي ما كيزقلش، ويغورت 0.8 هو ال buteur ديال. وهذا هو التحليل، نتمنى يكون مفيد لشي وحدين اللي كيهتموا بهاد statistiques وهذا الشيء ديال هذا. وبالنسبة لينا حنا مجهدين، حنا ان شاء الله غادي نربحوا. خصنا غير نشدوا ال milieu terrain ونشدوا ال défense 5-4، bien sûr حكيمي، شادي، سميتو الاخر عيسى ومزراوي كمل لي اللعب. ال milieu terrain غادي نشدو اللعب عاوتاني، باينه، بوعدي، عناوي وخنوس من هاد الجهة و الرحيمي، c'est jamais الرحيمي مزيان، والاخر ابراهيم دياز يلعب معنا يدوز les assists. كي عنده la balle كيدوز les assists مزيان، ولكن شي مرات ما كنفهموش. لعب معنا، هذا هو ال finale، هذا الشيء هذا، هذا الماتش هذا هو ال finale، c'est le match ديال la coupe du monde. يعني هذه فرقه ديال عندها الحظوظ كبيرة انها تمشي حتى la fin. يعني عندنا ماتش صعيب، خصنا كلشي نكونوا نايضين، موجودين، نحكموا لهم ال défense، milieu terrain وال contre-attaque. السيباري ما عندي ما نسالك، كمل، خصك غير هادي، ما خصكش 100%، خصك تولي بحال ديون ديال البارسا، خصك طاف، خصك تماركي، وهذاك الطاف كيدوز les passes، ولكن انت خصك une fois دوز محاولة ماركي. والله معنا. شكرا، هضرت بزاف وقيلا. Honey.